هذا يقول اكو مره اسمع عندها اولاد اثنين. ذاك اليوم الولد الكبير عزل وحالته الماديه زينه وبنعمه الله. ظلت ويا ابنها الصغير. ابنها الصغير حالته الماديه مو زينه. ذاك اليوم العيوز طاحت مريضه راد ياخذها للطبيب. ابنها الصغير ما عنده امكانيه. قالت له يمه روح لاخوك الداين من عده للكبير وحالته الماديه زينه وبلكت الله يعطيك. قال اخاف ما يعطيني. المهم راح لاخوه ما اعطاه. رجع قال لامه قال يمه هاي السالفه. قالت له يمه خاف ما عده ما عندك صديج على رايك؟ قالها عد صديج ودوم يقول لي قدامك ولا تضيج. قالت له روح لي وسولف للحال. راح الصديج هم ما اعطاه. رجع قالها يمه هاي السالفه. قالت له راح اوديك المرض صديج تمني الجهل. روح ليها وشوفها تعطيك لو لا. بدت السلسله مال الهوسه. على لسانه يقول مره مرني العوز مره وتدرب بنادم يعوز. وعد اخوي بنعمة الله عليه ودتني العجوز. مرة مرني العوز مرة وتدرب بنادم يعوز. وعد اخوي بنعمة الله عليه ودتني العجوز. قالت تقل على امك موعد الطب محجوز. وقل دينه وموش طلبه وباشر يدبرن يجوز. ومن رحت له وسولفت لهيش قال لي قال للمال معزوز حط ايده بصدري وسباني. النوب رديت بحسرتي وقلبي بالنار احترج. وامي حسرتها بقلبها وتنطر ابواب الفرج. سولفت بصار عدي وانقلت ذاك الهرج. قالت حزامك عذره خاف ما عدا انحرج. سباها وظلت تدعي له. النوب قالت للحنينه يمه ما عدك رفيج. روح لو سولف لحالي واندع بنص الطريج. قلت لها عدي صاحب برغب الضامة اليوم التضيج. ومن رحت له وسولفت له ايش قال لي المال عز من الصديج. سباني وذلني ورداني. النوب قالت للحنينة النوب رديت بحسرتي والرياق مرمرة. وهيش قالت للحنينة راح اوديك المرة. قلها أم تقول يا اختي الدنيا حيل موزرة تفزعلك بالعز مشيله. ومن رحت ويدي على قلبه وقلبي بالنار التهب. وطلعت مريع لعصة وفوقها رسوم التعب. سولفت بالصار عدي ونحبت وقلب انتحب. جابت فلوس وتراش وفوقها قلاد الذهب. وقالت لامك ختانيني النوب ما يقست المواقف والبشر خل تفتهم. البشر نوعين قالوا للحرايب والسلم. طاع وي مسلم تحزمت من جفت عنا الزلم. اتعادل ذاك الشارب شمشي على بشيله اتعادل.